السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ صراحه برد قاصح، خصوصا يعني هذا الريح اللي كيجي واعر شويه. لهذا خذوا احتياطاتكم، انا راه دار من البرد. المهم الصوت راه غادي يبان لكم، ولكن البنات جبت لكم واحد الوصفه زوينه لهذا البرد صراحه. جربتها من 2 استعمالات فقط، عطاتني نتيجه زوينه. المهم انا غادي نقول لكم الوصفه، ولكن هبطوا لتحت ديروا ابوني وديروا جيم الوصفه باش يطلع لكم اي جديد ان شاء الله واي فيديو. نبداو على بركه الله. الوصفه كيف كتبان قدامكم. عندي هنايا كاس ديال الحليب، عندي هنايا السانوج، عندي حرق السوس. انا حرق السوس ما لقيتوش مطحون، خديت هذا عادي، غندير يعني غير العادي. نتوما ديروا المطحون احسن. عندي هنايا معلقه صغيره ديال سكنجبير ومعلقه صغيره ديال القرفه. غنشد الحليب، كيف كتشوفوا هنايا حطيت كاس ديال الحليب، يعني فقط داكشي اللي غنستعمل. صافي غناخذ سكنجبير والقرفه، كيف كنعرفوا سكنجبير راه زوين بزاف للبرد، يعني كتاخذوا غير مع الحليب دافي وكيعطي نتيجه. القرفه حتى هي زوينه، السانوج وما ادراك ما السانوج حتى هو فيه فوائد زوينين بزاف. كناخذ تقريبا غير شويه وما نقويش. وهنايا عرق السوس غناخذ وحده، خذوه نتوما مطحون. كنفضل انكم تاخذوه مطحون، حيت انا درت مطحون وما بقاش يتقادى ليا، ولقيت غير هذا. يعني عادي عرق السوس عند العطار ولا فين كيتباع غتاخذوه. صافي غادي نحطو هنايا حاولت ندير ليه بهذه الطريقه، بحال غادي نقسمو باش يدير ليا في الحليب، يعني كيعطي المذاق ديالو مزيان. صافي هذه هي الوصفه. وغنديرها في البوطه تغلى. المهم صافي ملي كديروها في البوطه تغلى مزيان كيف قلت لكم، كتجيو في الفراش. كتاخذوا كاس من هذا الخليط، كتدفاو مزيان يعني، وما كتخليوش البرد يدخلكم. مانطا تغطاو مزيان. هاد الوصفه شنو كنت باغا نقول لكم كنسى. هاد الوصفه ما تزيدوش عليها السكر. علاش؟ اي حاجه كتزيدوا عليها السكر ما كتبقاش تعطي المفعول ديالها. من الاحسن خذوه بحال هكا طبيعي بلا سكر باش كيعطي الافاده ديالته مزيان. ديروها بشكل يومي حتى ما يبقاش فيكم البرد. هي 2 مرات صافي راك يعني كافيه، كتخلي يعني النتيجه الزوينه ديالها بزاف. المهم هادشي اللي غنقول لكم. كنتمنى هذا الفيديو اللي يعجبكم، وجربوا ضروري الوصفه. وما بقى لي الا نودعكم، نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. وخليو لي التعليق ديالكم، خليو لي الجيم ديالكم، طلعوا الفيديو. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم لاي فيديو كنلوحو، وعلى التعاليق الزوينين ديالكم. والى اللقاء.